شيخ وفقكم الله، ناقشت أحد الشيعة فقلت: لم تقولون يا حسين ويا علي وهما ميتان؟ قال: هم أحياء قتلا شهيدين، والله قد قال عن الشهداء إنهم أحياء عند ربهم يرزقون، فكيف أرد عليه؟ رد عليه بآخر الآية: يرزقون. إذا كانوا يرزقون صاروا عباد محتاجون إلى الله سبحانه وتعالى، فكيف تطلب منهم أنت وهم يرزقون؟ ما قال يرزقون، قال يرزقون وهم شهداء. نعم.